اذا مليتوا من التمن والمرقة بالغداء انصحكم تسوون هاي الاكلة. انا منزلتكم اياها قبل باللحم، هالمرة سويتها بالدجاج وقدمتها ويا الخضار السوتيه. ايش قد ما اقول لكم طيبة قليل بحقها، من هاي الاكلات اللي هيجي تستمتعون بيها اثناء الاكل، وكلش سهلة، بنص ساعة تكون جاهزة عندكم. بطاوة خليت قطعة زبد وشوية زيت، الزبد نخليه على مود النكهة والطعم الطيب للاكلة، والزيت على مود اللمعة. خليت قطع دجاج مشرحتها بهذا الحجم ورفيعة تكون، قليتها على نار عالية من الجهتين، رفعتهم بعدين من الطاوة وخليت الفطر والشرائح مقطعة بهذا الشكل، الفطر fresh. إذا ما تحبون الفطر تقدرون تستغنون عنه، بس هو كلش طيب. ولما يذبل ضفت الدجاج وضفت رشة ملح ورشة بابريكا وزعتر بري وشوية أوريجانو، حمستهم زين وضفت كريمة الطبخ من بوك، راح تنطينا قوام وطعم رهيب، هي هاي سر الأكلة. وخففتها بشوية مي مغلي وتركتها على نار وسط مجرد تتجانس النكهات. قدمتها ويا تمن شعرية ويا الخضار. انتظر تجربوها وتنطوني رأيكم، وعوافي.